شو آفاق المشهد السوري بعد المتغيرات الكبرى اللي طرأت ابتداء من سوريا نفسها وانتهاء بباقي دول المحور؟ وكيف فينا ننظر للأحداث اليوم من منظور نبوءات آخر الزمان؟ وشو هي التحديات اللي بيفرضها الواقع السوري الجديد وكيف بنتعامل معها؟ برحب فيكم بحلقة جديدة من سلسلة مأدبة الرب. بداية بدي أطلب من الجميع رجاء الدعاء بالرحمة للوالد اللي وافته المنية بالأسابيع القليلة الماضية بعد صراع طويل مع المرض. نسأل الله تعالى أنه يتغمده برحمته الواسعة ويجعل مقامه في عليين. وأيضا قبل ما نبدأ بدي طبعا بارك لأهل غزة، ربي يتمم لهم على خير، يعني خصوصا أنه يعني يبدو في تردد عند الكيان، بس بعتقد أنه التردد يعني يتعلق بالموعد مش أكثر. بإذن الله ربي يتم يعني يتمم وقف إطلاق النار والتبادل والشروط اللي يعني بنسبة كبيرة هي حقيقة لصالح أهل غزة. المشهد السوري بحاجة إنه نفهمه ونقيمه من ثلاث زوايا مختلفة لنقدر نقيم هي المعطيات ونقيم آفاقها بشكل سليم. الزاوية الأولى هي منظور الشعب السوري نفسه، اللي حالته اليوم هي أشبه بحالة الشعب العراقي بعد سقوط النظام البعثي في العراق. شعب منهك، شعب معدم، شعب عانى من الظلم وعانى من القمع والفساد، وفوق هذا تحمل الحصار الاقتصادي اللي فرضته أمريكا ونتائج هذا الحصار الاقتصادي القاسية. وبنفس الوقت هو شعب متأمل ومتطلع ومتمني أنه يكون انتقل إلى مرحلة فرج ومرحلة حرية ومرحلة تحسن معيشي، إلا أنه بنفس الوقت متخوف من تداعيات أمنية وموجات من الاسترهاب والتنكيل تحت عنوان المحاسبة أو تحت عنوان الأعمال الفردية. الأمر اللي ممكن يؤدي إلى صراعات داخلية وربما إقليمية، ومحاولة تنفيذ لخطط تقسيمية. ومتخوف كمان الشعب السوري من التشدد اللي ما بيشبه ديموغرافيته، وخصوصا أهل دمشق وأهل حلب وغيرهم طبعا من الناس اللي بمعظمها طبعا التسامح يلي عندهم يعني ما بيشبه هذا التشدد الديني، وخصوصا فرض التشدد الديني القابع أمام عيونهم. وفوق هذا على عاتق هذا الشعب مسؤولية كبيرة كتير وكتير جدية. الوعي المطلوب، يعني وعي مطلوب جدا من جميع مكونات الشعب السوري، بالأخص آه، من خلال النظر إلى الشعب على أنه شعب وليس على أنه موالي ومعارض. عدم التهاون مع التجاوزات، مع إتاحة مجال لصراعات داخلية، عدم إتاحة مجال لصنع دكتاتورية جديدة. طبعا ثقافة الاختلاف، يعني بدي أحكي عن شغلة ضروري صراحة ناخذها بجدية: التعليقات العدائية في وسائل التواصل الاجتماعي. وهذا للأسف شيء كتير ملحوظ، يعني عن جد مو وقتها. نحن بحاجة إنه نكون حذرين بأسلوبنا، نطرح آرائنا طبعا ونتناقش، ولكن بدون عدوانية وانفعالية بمجرد طرح رأي ما غير مناسب لرأينا. الأسلوب اللي عم تكون التعليقات فيه على وسائل التواصل الاجتماعي، يعني مراعاة إن ما تكون تحقن الناس ضد بعضها، آه، إن ما تكون عدوانية، ما يكون فيها تهجم على الناس اللي مختلفين معنا. هذا الكلام كله مو بس على صعيد الشعب السوري، حتى على صعيد فئات الشعب العربي والمسلم ببلادنا. عدم الإساءة إلى الآخرين وإلى الرموز الدينية ولا إلى الرموز الوطنية للآخرين. نعرف نخاطب بعض بلغة تجمع ما تفرق، ونعرف أنه انتقاد عفوا المسؤولين السابقين أو المسؤولين الحاليين لا يعني توجيه الانتقاد إلى مكونات الشعب السوري. طبعا كل هذا الكلام يعتبر تحدي طبيعي لأي بلد مرق باللي مرقت فيه سوريا، وأي إقليم مرق باللي مرقت فيه بلادنا، وخصوصا إذا كان يعني هي البلدان ديموغرافيتها تشبه ديموغرافية بلادنا. بس على الرغم
من أنه هذا تحدي طبيعي، إلا أنه تحدي كبير وكتير جدي وكتير خطير، وبيفتح الباب لصراعات داخلية وصراعات إقليمية إذا لم يحسن التعامل معه. ممكن حتى يؤدي بالبلد إلى التقسيم لا سمح الله، أو حتى أكثر من بلد. لذلك بدنا كتير نركز على مفهوم ثقافة الاختلاف، تقبل الآخر بآرائه الدينية والسياسية، الاستماع إلى الآخر وفهم أفكاره. والكلام يعني أنا يعني بوجهه لنفسي قبل الآخرين. يعني فلان لنفترض بده نظام علماني، من حقه يكون بده نظام علماني، من حقه يعبر عن وجهة نظره، من واجبي اسمعه وافهم ليش بده نظام علماني. فلان بده نظام إسلامي كذلك الحال، من حقه ومن واجبي اسمعه وافهم وجهة نظره. هيك تبنى الأوطان، وهيك المفروض تكون الشعوب المتحضرة والحرة. شعوبنا بغض النظر عن أي شيء آخر يليق بها إنها تعبر عن فرحها، وتعبر عن مخاوفها، وتعبر عن أحلامها وطموحاتها. شعبنا يليق به إنه يكون سيد نفسه، وهذا تحدي لسه أمامنا كتير لحتى نوصل له. الزاوية الثانية اللي المفروض إنه ننظر من خلالها إلى المشهد السوري هي زاوية صراع الأمة مع الكيان المحتل. طبعا ما في داعي أشرح ليش الكيان من أكبر المستفيدين من اللي صار بسوريا. من منظوره الاستراتيجي البحت، بكفي سيطرتهم على قمة جبل الشيخ الاستراتيجية، انقطاع خطوط الإمداد البرية، تدمير المقدرات الاستراتيجية للجيش، وبكفي وجود بيئة حاضنة لصراع طائفي لشعوبنا، يعني بعد ما حرب الطوفان أعادت للأمة انسجامها ولحمتها. ولكن الواحد شو بده يقول؟ يعني العقل العربي يمتلك ذاكرة أشبه بذاكرة السمك، يكفي حدث واحد جديد ليغير عنده المفاهيم والأفكار. ولكن بجميع الأحوال، المبالغة في النظر لهذا الوضع الجديد على أنه انتهت القضية وخلص سيطر الكيان وعمل مملكته وحط إجر على إجر، لا، هذا الكلام وهم وبعيد جدا عن الواقع. طبعا لا شك أنه في حالة إعادة تموضع إذا فينا نقول بقوى المحور، ويعني شيء من الانكفاء، بس هذا مش جديد بتاريخ هذا الصراع، وقد تكون له حسناته بالنسبة ل يعني تعافي هي القوى. وبدنا نحط ببالنا شغلة. يعني الرسول صلى الله عليه وآله وسلم بيقول: لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين لعدوهم قاهرين، لا يضرهم من خذلهم إلا ما أصابهم من لأواء، حتى يأتيهم أمر الله وهم كذلك. سألوا: يا رسول الله وأين هم؟ قال: ببيت المقدس وأكناف بيت المقدس، وسيأتي أمر الله، طالت أو قصرت. أما بالنسبة لانتهاء الدور السوري في المحور، بالعكس أنا بعتبر أنه هذا أشبه بحلقة ضعيفة، ضعيفة جدا، صدئة، متهالكة. حفاظا على اتصال جميع الحلقات ببعضها، كانت باقي الحلقات تستنزف في هي الحلقة الضعيفة والمتهالكة. لا شك أنه الحفاظ على اتصال الحلقات كان يعتبر الأولوية، ولكن اليوم ما عاد هذا الخيار خيار واقعي. فبالتالي ذهاب هي الحلقة راح يساعد كذلك في تعافي الباقي. وإن كان في معركة سياسية ببعض هي البلدان لابد أنها تخاض، ولكن كذلك الحال هذا مو شيء جديد. بنجي لرؤية هي الأحداث من منظور نبوءات آخر الزمان، الجزء اللي كتير من الناس ناطرينه، السؤال اللي عم يطرح بشدة وبإلحاح هاي الفترة: هل الحركة السفيانية تحققت أو بدأت؟ أنا بتقديري، رغم وجود يعني كم كبير من التشابه اللي ممكن اشرحه في حال خلال شهر رمضان القادم حصل حدث الرمضاني. لأنه يعني مثل ما بنعرف أو مثل ما حكينا، لازم نخلي ببالنا أنه خسف حرستا والهدة وسقوط جزء من حائط المسجد في دمشق هو علامة الحركة السفيانية. فمبدئيا أي تشابه شايفينه مجرد تشابه، لا أكثر ولا أقل. ولكن من الجدير بالذكر أنه اللي صار بالعموم، سواء مرتبط بالحركة السفيانية أو لا،
هو مسار طبيعي لسياق أحداث آخر الزمان. ليش؟ لأنه وجود نظام ذو يد حديدية ممسكة بزمام البلد بقوة على مدى ال 14 سنة اللي مرقوا، هذا لحاله يعتبر حاجز أو عائق أو مانع أمام تحقق أحداث الحركة السفيانية. فبالتالي سقوط هذا النظام يفتح المجال لاستكمال المسار المذكور في النبوءات والأحداث المذكورة. لذلك يعتبر أنه اللي صار يصب في المسار الطبيعي لأحداث النبوءات، وبالتالي يخطو بالزمن خطوة كبيرة نحو المشاهد الأخيرة. اليوم الإقبال على التعرف ولو بشكل بسيط على أحداث آخر الزمان صار شيء شائع كثير، لأنه ملامح آخر الزمان صارت واضحة جدا في حياتنا اليوم. سبق وقلنا بدنا نعمل مجموعة حلقات نحكي فيها عن نبوءات توراتية وإنجيلية، مشاهد حرب عالمية، نبوءات الأرض المقدسة، أحداث ما قبل عودة المسيح عليه السلام. جدا متحمس للحديث عن هذه المواضيع، فإن شاء الله بنباشرها من الحلقة الجاية، ونلقاكم بالحلقة الجاية بإذن الله. طولوا